السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ اخباركم؟ مرحبا بكم عند اختكم زاهيه. صباح النور، مساء الخير، وين ما دخلكم الفيديو. مرحبا بكم والف مرحبا. الف الصلاة والسلام على حبيب الله، صلوا عليه صلى الله عليه وسلم. كي راكم الشيرات؟ اخباركم؟ كي راكم؟ مع الصحة؟ راكم غاية؟ انايا مع الصباح شريت خواتي، صدقت ولادي. ايا راني نصور لكم في الجو كيفاش راه داير، راه شباب شريت خواتي، شباب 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 مزال ما شاء الله. شاكين غير شوية ريح وما الحشيه راه ينوض شوية غبار. المهم البنات، انا راحوا ولادي ونروح نبلع الباب هو من بعد ندخل نفكر وين راهي عندي في الدار وندير الفطور. وقلت معي نشارك معكم نهاري كيف فوت شيات خواتي. برك ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك وال partage، وكتبوا لي les commentaires الشابين نتاعكم، وربي يحفظكم وربي يخليكم ليا يا احلى متتبعين ويا احلى مشتركين، ربي يخليكم ليا. ها هي دويرتي المتواضعة صغيرة على قدي. المهم مشيت اخواتي، راكم غاية؟ راكم ملاح؟ يا درا درتو ال ménage؟ كملتو؟ شو ديك الساحة شريت نقيتها كاع، نقيت الحوش كما وريتكم اخواتي، كان حاله سليمة صح. تعرفوا كتاني كتافي هدهم لي شيلت اخواتي، وهنايا راهي باقي روينه داخل اخواتي. انا تقاشير حاشاكم ننشرهم، نغسلهم ننشرهم ثم. وهذا ولدي دوش الصباح، درت له قشه كاع كي نط، ايا دروك نشرتها له. وانا واحد السروال جبتها لولدي، ايا رحت رديتها شيت اخواتي، ما جاش جا صغير مسكين، رد لي دراهمي ما قال لي والو. وهنايا القضية اللي قلت لكم عليه، وللاسف ذهب كل شيء. حسبت روحي نصور، انا ما كنتش نصور شريت اخواتي، يا حوجي نندبه ونحندبه. بقاو غير واحد اللقطات تكون نوريهم لكم. انا شريت، شوفوا في طريقي شريت حبه بسباس، هذيك ويمي اللي شريت اخواتي، بغيت نديرها في الفطور. شوفوا كيفاش نديروا البسباس، ما درتهاش كاع، خليت من هذاك شوية، بغيت نديرها في الطعام، نبغيها في الطعام تجي فيه واحد البنه تقيسي ذاك الطرف في الطعام. شوفوا نصبت، درت بصله ربيتها، حبه طوماطيس، الملح، الحرور، درت عود قرفه صغير، درت شوية لحم من هذا le veau، هذا شوية تاع البقري، درت شوية قص الطرف، بغيت نسيه نشوفها كي داير لازم ولا لا، طيب ولا لا. جابها الزوج هذيك 300 وشي شريت خواتي، بغيت نطحنها نديرها viande hachée نخبيها رمضان يا رب العالمين. شي جاي في الاطراف فيه العظام، مانيش عارف الزوج كيفاه شرا. وهذوك راكم تشوفوا فيهم هذوك العراش كان ندسهم نديرو بهم الحيرة يجوا شابين. شوفوا اخواتي هنايا كاين ودرت حبه ثاني، لكم حبه بصل رابيتها، حبه طماطم رابيتها، كي يقولوا لها زروديه، طوماطس تاع القوطي، الفلفله حمراء حلوة والحاره، وقصت البطاطا والحمص، وديك الحاجة نص حبه تاع بسباس، وسقيت وبلحت على الكاكوط وخليتها طيب. وهذا هما المشتريات اخواتي، والله العظيم انا صورتهم وحده بوحده، وفي التالي ما كانش ال portable يواسيلي. المهم انا راني نوريكم كيفاش نظمت صوالحي في شغل، صوالح تاع التحلية كامل درتهم وحدهم باه ما نقعدش نهار واحد اخر نحوس، راكم فاهمين، ما نقعدش نهار واحد اخر نحوس كيفاه وراه الكاطو وراه ال flan وراه، درتهم كاع في رحبه على ضربه، باه مين نبغي ندير flan ندير التحلية. سلام البنات، كي راكم دايرين؟ كي راكم مع الصحة؟ مرحبا بكم عندي يوميات ومطبخ زاهيه الباهيه. راني باغي ندير مبسس، باغي نشعبن انا وليداتي. كي راكم انتم غاية؟ كي راكم مع الصحة؟ راكم مليح؟ صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، هو شفيعنا يوم القيامة. المهم البنات، شوف عطيتكم l'astuce بسيه باه يجيك شباب. هنايا راني دايرة سميد moyen مع حرش، خلطتهم شيلت. هاي خواتاتي، انا صورت لكم الفيديو تاع المشتريات كاع راح، ما صدت والو. راكم تشوفوا الفيديو، ما صدت كاع كي نندبح، ما صدت كاع كي نندبح يا خواتاتي، ما صدت كي نندبح. الصباح راني قاعدة نشوف، ومن بعد قلت ها نوض نرون حبه نبسس لوليداتي مساكن باه يتقهووا. المهم البنات، ديري هنايا زومينهم الطاجين يحمى. ها هو الطاجين هيحمى خواتاتي. هيا رجعي للاخر. دروك شوفوا نبساها مليح، ندخل مليح كاع هذاك ليدام، ومن بعد ندير لها الماء لمه ونديرها يطيب. خواتاتي راني عطيتكم بس 3 كيلات في كيلات تاع ليدام، 3 كيلات سميد في كيلات تاع ليدام، كيما موالف شريت مغرف كبيرة تاع سكر ونص مغرف تاع ملح. هاي خواتي باه يجيك احمر وشباب. كان يديروا فيه حتى الحسن، انا ما نديرش الحسن، ندير السكر. هيا شيات من بعد. المهم البنات هذه هي قصتي. انا كنت حاسبه حالي نصور ايا ونهضر على les prix وهذه شابه وهذه ماشي شابه. ايا وفي التالي لقيت ذهب. لما كنت كنصور شيت خواتي ما كتبش المكتوب. المهم خواتي شنقولكم، تهلاو في رواحكم وربي يحفظكم، وان شاء الله يدخل عليكم رمضان بالصحة والهنا. وفيديو بلوكا ما باليش عليه. ايا دروك ما عرفتش شنو خواتي كيفاه ندير فيديو بلوكا. المهم تبغوا صوتي سمعوا صوتي وبزاف بزاف بزاف. المهم البنات خليت لكم الراحة وخليت لكم من هنا وخليت لكم الرزق وخليت لكم التيسير. والله شيت خواتي انا ندعي لكم من قلبي. وهذا سيدنا شعبان ما بقى لنا والو يدخل رمضان. صفوا قلوبكم والله ما تعمروش لسانكم بالناس اللي فيها الخير ربي يجيبها ان شاء الله. المهم البنات البسباس الله الله تعرفوا كي جا شباب سقيته وبلعت عليه وخليته طاب خثر خرج روعه. هذا هو مشتريات شريت خواتي السمن المايونيز راكم عارفين. هذيك انا بين نصنع زبدة التوريق، بين نصنع ان شاء الله pâte feuilletée. المهم حليب هذاك كاين صوالح شريتهم للرمضان وكاين صوالح يوميين يعني اللي نحتاجهم. المهم ما كتبش ربي شريت خواتي خطوة واحدة اخرى ان شاء الله يا ربي. الله يطول لنا في العمر ونكون بقاو على خير الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام.